مساء الخير عليكم. Vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. اليوم جيتكم بان اونترومي غلاساج فيريرو و لا موس اللي بقات كيما العاده توجور كيبقاونا نديروهم دي فيغين. دونك عندنا دو ريسيت في وحده. بسم الله نبداو لا ريسيت انصامبل. راح نخدموا لو كروستيون. الوغ عندنا لا فيتين ولا لا فيونتين، هي في الصح نقولوا لا فيونتين. عندنا لي نوا اللي هو الجوز توريفيي بيان سور، les amandes torréfiées bien sûr تاني بالقشور باسكو يطلق البنه. هنا عندي شوكولا فوندو وعندي نوتيلا et une bonne pincée de sel ولا لا فلور دو سيل كيف. هنا عندي راح نرحي الجوز واللوز. هنا راكم تشوفوا ما درتهمش كامل الجوز واللوز باسكو باش ما لو كان نديرهم كامل يجيني بزاف لي كونكاسي هادو يجوني بزاف ونكون نولي اوبليجي باش ندير لو شوكولا نوار، وانا لو شوكولا نوار ما حبيتش ندخلو كامل في هاد لا روسيت. علاش لازم ندير شوكولا نوار كي نكتر؟ باسكو تجي حلوه لو كان ندير نوتيلا وشوكولا اولي برك وحدهم، فهمتوني؟ دونك الا زدتو كتر لي فروي سيك ديروا ميلونج انتر لو شوكولا اولي اي لو شوكولا نوار والنوتيلا. دونك هنا درت كلش كيما شفتوا، لي كونكاسي لو سيل اي لا فويتين. وعندي هنايا راح ندير نوتيلا. دونك هنا ما عطيت لكمش لو غراماج باسكو على حساب لا كونتيتي اللي راكم حابين ديروها. باغ اكزومبل نقولوا 100 غرام دو شوكولا فوندو، واحد 3 4 كويير نوتيلا باسكو دوك نزيد دوك تشوفوا معايا. اي لي فروي سيك نقولوا 200 à 300 غرام هكذاك. سا ديبون كيما قلت لكم على حساب نتوما واش شحال راكم حابين. فوالا ونخلطهم كامل هكذايا. هنايا كيما شفتوا معايا دوبت شوكولا نوتيلا لا باتا تارتيني نوتيلا باش تعاوني خير وزدت شويه. فوالا هاي ليك. هذا يجي بزاف بنين هو الصح في هاد لونطرومي. دونك هذا نقدروا نديروه في لي كيك ديزاين، نقدروا نديروه في لي ويدين كيك، يعني في هاد لاير كيك كامل نخدموه في لا باتيسري كامله اون جينيرال. دونك هنا نقدروا نديروا نوتيلا كوم نقدروا نديروا هذيك لا باتا تارتيني خرجت جديده تاني تبنينه، باتا تارتيني نوا د كوكو تاني تبنينه مليحه. اللي يحب لو غو نوا د كوكو، انا حبيت نبقى في لو شوكولا. دونك هنا كيما راكم تشوفوا جو ليطال كامل هكا ندير اون فين كوشه. فوالا هنا نروح نخدم لا موس. ما درتهاش معكم باسكو كنت درتها بليزيور فوا، تلقاوها سور ما شين يوتيوب. دوك هنا نخلي لكم لو لين. دونك نطلع لا كريم ليكيد ونخدم لا موس بور جيلاتين ماس دو جيلاتين اي لو شوكولا. وما ندير نخلط هذه مع هذه كيما قلت لكم. لا ميثود راهي سور ما شين يوتيوب. هذه هي. دونك هنا نخدموا لا موس كيما قلنا. دونك قلت لكم لو كروستيون هذاك لازم تكون اون فين كوش باش كي نقسموه يجي هايل. دوك تشوفوا معايا. فوالا وما نديروش دوك انا كي تحطوه ديريكتومون في الفريجيدير. باردون عندي شحال ما هضرت في اليوتيوب على بها تلفت لي شويه. دونك كي تخلوه يبرد تري بيان نفتو، ما نخليش هكاك اون كوش ونحطوه في لو كادر ولا في لو سيرسو كيما تحبوا. علاش؟ باسكو الا درتوه كامل هكاك بلا ما فتتوه لازم تحطوه في لاكوش التحتانيه، وانا ما حبيتش تكون اون كوش برك، حبيت يكونوا بليزيور كوش. دوك تشوفوا هنايا لو بيسكوي راهو طايب جا هايل. فوالا هنا عندي لا موس راهي واجده كيما راكم تشوفوا معايا. درتها في لي بوش. هنا نروح بلو كادر نقسم لي بيسكوي. دونك هنا عندي اون كوش تاع لو بيسكوي شربتها بيان سور بسيرو دامبيباج كيما ما ندير معاكم. وعندي هنا راح ندير لا موس توجور بلا بوش باش كيما قلت لكم يجيو كامل كيف. فوالا و جو في ليتالي افيك اون سباتول كودي باش تجينا خدمه بروبر كيما العاده. فوالا هكذا كيما قلت لكم. دوك نفتتوه من الفوق، وإلا حبيتو ديروه كامل كيما قلنا ديروه لا اون سول كوش. فوالا كيفاش يولي تقدروا ما تفتتوهش كيما ندير انا. كيما قلت لكم في هذاك لو كاد ديروه هو لا كوش التحتانيه كامل باش كي تقسموا لونترومي ولا لا بياس تاعكم لو غاتو تاعكم ما يجيكمش ديفيسيل في القسيم، فهمتوني؟ بصح كي تفتتوه هكا يجيكم ساهل اونطري لي كوش ديروا شحال راكم حابين كيما راكم حابين نتوما. ان شاء الله تكونوا فهمتوني بيان. فوالا انا soyez généreux parce que c'est très bon. Voilà. C'est gourmand, c'est vrai que fait les calories بزاف mais c'est très bon. C'est un délice. وقولوا لي رايكم.
راهم جايين ان شاء الله pas mal de recettes ندير لكم pas mal de recettes. Voilà, restez branchés. Alors هنايا راني ندير درت une autre couche تاع la deuxième couche تاع le biscuit شربتها بسيرو دامبيباج. وهنايا درت une autre couche تانية تاع la mousse au chocolat. كيف جو l'étale بلا spatule coudée. Voilà. نزيد ندير une autre couche تاع le croustillant دوك تشوفوا معايا. فوالا هاي ليك نديرو بزاف نكترو باش يجي بنين كيما قلت لكم. فوالا هكذا. وهنا نزيد ندير une autre couche و جو لامبيب تاني بلو سيرو دامبيباج بيان سور. ونزيد ندير لا dernière couche تاع لا موس او شوكولا اللي كنا خدمناها. تري بيان. شوفوا هنا كيفاش نخدم. فوالا يعني كل مره نجيب لكم ميثود جديده. هذه ما كنتش درتها معكم دابيتود ندير هاد لا ميثود في لي فيغين بصح في لي كادغ لي سيرسو كنت مازال ما خدمتهاش معكم. فوالا اشاك فوا نشوفوا حاجه جديده كيما قلت لكم ان شاء الله راهم جايين لي ريسيت. حطيت لكم لا فيديو بريسيدونت تاع لا ماستر كلاس اللي حضرتها الحمد لله جست تري بيان. فوالا اللي ما شافش لا فيديو راهي جوست قبل هذه ماستر كلاس ماكارون مع لو شيف عصام روسي. فوالا هاي ليك راهي واجده نحطها تبرد. دونك انا هديه ما خليتهاش تبات هذه ما خليتهاش تبات خدمتها سور بلاص وحطيتها تبرد في الكونجيلاتور. تمتم بردت. لازم يكون لو كونجيلاتور يكون فور تبرد لكم باش نروحوا لو كلاصاج. دونك هذه لو لوندومان بقات لي هذيك لاموز وبقى لي لو كروستيون بقاو لي كلش بزاف يعني ميم لو بيسكوي لو سيرو اي تو. دونك درت دي فيغين كيما مولفه ندير معكم باش نمد لكم ثاني لي زيدي. دونك هنا شوفوا كيفاش خدمت. فوالا هنايا لا موس شدت روحها بيان. دونك خدمتها ما درتهاش في لابوش كيما كنتو شفتوا معايا. نحيتها من لابوش ودرتها في لا بلا سباتول كودي كيما راكم تشوفوا. فوالا هكذا très bien. Donc كيما شفتوا درت كوش بيسكوي امبيبي كوش كروستيون كوش موس. دونك هنا كم تشوفوا لا فيغين راهي مواسيه شويه بلا موس سي نورمال. لازم تعاودوا تنقيوها كي تكملوا. لازم لي فيغين قبل ما يلحقوا اللي راح يذوقهم ولا لو كليون ولا لازم يكونوا تري بروبر. فوالا نقطه مهمه. دونك نمسحوهم كامل بالبابيي كي نكملوهم. تري بيان. فوالا دونك انا درتهم نوا اي اموند. نتوما ديروا واش راكم حابين. الا درتو كاكاوات سيو تدخلوا لداخل كراميل باسكو لي كاكاوات يمشيو بزاف مع لو كراميل. دونك هكا سي جوست اون ايدي. دونك فوالا انايا حبيت جوز ولوز. دونك درت نوتيلا شوكولا. فوالا ان شاء الله تسيوها وتقولوا لي رايكم. انا دقت لي فيغين برك باسكو لونترمي جو لي اوفير. دونك جو لي با غوتي بصحتهم لي كلاوه. دونك حنا اون ا غوتي لي فيغين سيتي تري بون. سيوهم وقولوا لي رايكم. كيما راكم تشوفوا هنا مانيش ندير بزاف. شوفوا شحال راني نقسم غير شويه هذاك لو كروستيون باسكو لا فيغين راهي ديجا صغيره. دونك ما لازمش ندير هذاك لو كروستيون بزاف كبير يغمها. دونك هذه راني ندير في لو دريساج هنايا لا ديكوراسيون كيما تحبوا نتوما. فوالا هنايا لي فيغين راهم وجدوا. شوفوا درت لهم شي رافي دور جوز لوز يعني بوغ رابلي واش كاين لداخل. اي لو كروستيون قلت لكم ما ديروهش كبير بزاف باش يجي سوا مع لا فيغين. اي فوالا لونترمي ما كفانيش الوقت قلت لكم كنت نجري شويه ما كفانيش الوقت بوغ فيلمي كيفاش غلاسيتو اي تو. دونك انا درت ان غلاساج فيغيرو درت جوز رحيتو مع لو شوكولا. فوالا على بروشين ان شاء الله.